بسم الله الرحمن الرحيم. سلام اخواتي حبيباتي بخير، نتمنى تكونوا بألف خير وصحة جيدة ان شاء الله. سلام اخواتي، كي دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم يكون واحد الفيديو مختلف على الفيديوهات الاخرين. اخواتي اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه اللي مختلفه شويه على الوصفات الاخرين. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الوصفه اللي غادي تعتمدوها ان شاء الله وتلقاو عليها واحد النتيجه اللي هي فعاله، خصوصا الناس اللي كيشتكيو من حب الشباب. هذاك الحب اللي كيكون كبير، كيكون في الوجه، اللي كيبقى يخلي الاطراس ديالو، وكيبقى الانسان كيحس بواحد شويه الازعاج ملي كيكون في الوجه ديالو داك الحبوب. وان شاء الله الوصفه غادي تلقى ان شاء الله واحد النتيجه اللي غادي تبهركم، خصوصا الفتيات اللي كيكون عندهم ولا البنات كيكون داك الحب كبير. هاد الوصفه ان شاء الله راه عن تجربه ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. اول مكون كنبداو به هو هاد الماء. هذا هو الماء الضروري اللي غادي نعتمدوا، اللي هو الماء ديال الباهيه. هذا الماء ديال الباهيه هو باش غادي نخدمو، يعني ماشي الماء ديال الروبيني، الماء ديال الباهيه. بغيتو القرعه الكبيره، انا حيت متواجده عندي دابا القرعه الكبيره، نتوما غادي تخدموا بالقرعه الصغيره ديال نص سيترو، يعني نص سيترو يكفيكم. اول مكون عندنا هو هذا الماء ديال الباهيه، عقلوا عليه، الماء ديال الباهيه. وثاني مكون اللي هو الشيبه. كتاخذوا واحد العرش ديال الشيبه، وكنعرفوا الشيبه يعني من النباتات اللي كيحميو لينا البشره من الحروق ديال الشمس، يعني هذوك الضربات ديال الشمس اللي كتجي ديريكت في الوجه، يعني كيبقى تخلي لينا شي كحوليه في البشره. وكنعرفوا ان هاد النبته عندها بزاف ديال الفوائد، وفيها بزاف ديال المعادن اللي كتحيد لينا حتى السموم من الجلد. غير الانسان ما كيشربهاش بزاف، يعني مره حيت الافراط فيها كيخلي ان الانسان كتكون عنده واحد النتائج اللي هي وخيمه على الجسد. وهاد الشيبه كنستعملوها حتى للوجه، وعندها فوائد مهمه اخواتي، وغادي تجربوها غادي تردوا عليا. هاد الشيبه تاخذوا منها واحد العرش، يعني غير قد هكا كافي. بالنسبه للمكون الثالث اللي هو الملح الحيه. هانتوما اخواتي، الملح الحيه كنعرفوا الملح الحيه يعني هو بحال الحجر الصخري. الهدف ديالو ولا الفوائد ديالو كاينه كثيره، ولكن اغلبيه ما كيستافدوش بها الوجه. وكنعرفوا هذا المكون عنده واحد الفائده كبيره على البشره. اول حاجه كيزيد لنا السموم من الجلد. هاد الملح الحيه كتحيد لنا حتى داك السموم اللي كتكون في الجلد، وكتحيد لنا الجلده الميته اللي كتكون في الوجه، داك الخلايا الميته كيتحيدوا. وفي نفس الوقت كنعرفوا هذا المكون انه كيستخدم حتى المقشر، يعني اغلبيه الناس ولا الصالونات ولا سميتو ولا كيستخدموا المقشر ديال الجلد، يعني الجلد بصفه عامه ولا الوجه البشره بصفه خاصه. وفيه حتى مجموعه من المعادن. هاد الملح الحيه كنلقاو فيها الكالسيوم، كنلقاو فيها خواتي الحديد، وكنلقاو فيها حتى الزنك، يعني بزاف ديال المعادن في هاد الملح الحيه. يعني خاصكم غير تاخذوها اللي تكون نقيه بحال هاد الشكل، كتكون على شكل بودره. قلنا اخواتي اول حاجه اللي هو الماء اللي هو ديال الباهيه ضروري، يعني الغرض ديالي ماشي الاشهار، ولكن هاد الماء اللي كنستخدموه باش كنحيدو داك الحب. وقلنا الشيبه والملح الحيه تكون مدقوقه. وهنا عندنا 2 معالق تقريبا ديال الخل الابيض. يعني اخواتي كنعرفوا الخل الابيض كيطهر لينا الجلد، يعني ملي كنديروا هاد الملحه هاد الخل كيطهروا لينا، كينقيه، يعني كاع دوك الجراثيم اللي كيكونوا عندنا في البشره ديالنا كتحيد. وفي نفس الوقت انا كنعرفوا الخل الابيض كيخلي لينا البشره بيضاء وما كيخليهاش لينا جافه.
يعني ما كتبقاش تقشر، ما كتبقاش يعني كتولي لينا رطبه. وفي نفس الوقت كاع داك الحروق اللي كتسببها لينا الشمس فاش كنخرجوا ولا كنديروا شي ماسك للوجه وكنساو ما كديروش ليه شي دهنه للوجه باش كتقينا من الشمس، وكنخرجوا كيوقع لينا ما يتسمى بالحروق. يعني هنايا في نفس الوقت ملي كيكونوا دوك الحروق علاش كنجيو كنبقاو نحكوا في وجهنا. ملي كتحكي في الوجه ديالك هاد الملح الحيه او الخل الابيض عفوا كيخفف لينا هذيك الحكه، يعني ما كتبقاش عندنا ديك الحكه بزاف في الوجه. ندوزو اخواتي الوصفه. وهاد الوصفه يعني الناس قدام القديم الزمن والاسلاف ديالنا كيخدموها الحبشباب، وكنعرفوا دابا انه يعني الناس خصوصا الشباب كيعانيو بزاف من هاد الحب الشباب، واللي كتكون كبير ما كيكونش رقيق، كيكون داك الحب كبير وكيخلي يعني الانسان ديما كينزعج من الوجه ديالو. ندوزو اخواتي الوصفه. اول حاجه اخواتي كناخذ واحد الكاسرون بحال هكا وكناخذ فيه الماء ديال الباهيه، ضروري ديال الباهيه اخواتي. انا غادي ناخذ غير القدر يعني غير باش نوريكم كيفاش خدموا. وكناخذ اخواتي 2 معالق ديال الملح حيه، بسم الله 2. وعندنا هنايا 2 معالق صغار ديال الخل الابيض، قلنا 2 معالق صغار من الملح الحيه و2 معالق من صغار من الخل الابيض. وعندنا الماء ديال الباهيه تقريبا نص لتر، كديروا نص لتر بسم الله. وهنا اخواتي الشيبه، هنا كنديروها فوق النار يعني تقريبا 5 دقائق حتى كتطلق داك اللون ديال الملح الحيه واللون ديال الشيبه كتطلق مزيان. من بعد كنصفيه وغادي نرجع لكم ان شاء الله. هنا اخواتي من بعد ما غلينا هاد الكاسرون وخليناها حتى بردات واحد شويه، هنا كنصفيوها كنحيدوا لها داك العرش ديال الشيبه. ومن بعد اخواتي هذا الشكل اللي كنحصلوا عليه فيه هنا اخواتي ملي كنحصلوا على هذا الماء شتو اللون ديالو كيكون كنزيدوا مازال نصفيه لا يكون فيه شي حاجه من الشوائب. ومن بعد اخواتي كنشدوا هذا الماء. اول حاجه سواء البنت ولا الولد ملي كيبغي ينعس كيدار 2 مرات، فاش كيبغي ينعس وفاش كيبغي يفيق. اول حاجه ملي كيبغي ينعس كيغسل وجهه بصابون الحجره مزيان حتى كيتغسل الوجه مزيان وكيتنشف. وكنشدوه هذا الماء كنشدو واحد القطنه كنشدوها وكنديروها في هذا الماء وكنحطوها على الحبوبه الكبيره، يعني داك الحب الكبير اللي هو الام هو اللي كيخلي لنا داك الحبوب الصغار كيتكاثروا. يعني هاد الوصفه اللي قلت لكم ما كدارش الحبوب الصغار ما كنقيسوهمش، كنشدو غير الحبوب الكبير. يعني داك الحب الكبير هو اللي كنبقاو نشدوه وكنديروا فوقو هاد الماء بالقطن فوق الحبه الكبيره، وكنمشيو للاخرى فين كاينه وكنديروا ليها تاني نفس الشيء غير الحبات الكبار. من بعد الانسان كينعس الغد ليه ملي كيفيق كيمشي كيغسل وجهه تاني بصابون الحجره وكيكرر نفس العمليه كيدار على هذوك الحبات الكبار. والنصيحه اللي كنزيد لكم اخواتي ان هذا الشمس ما تخرجوش للشمس، يعني اشعه الشمس كنعرفوها وكتكون مع الخل الابيض ومع الملحه يعني كيكحل الوجه. انا كنقول هاد الوصفه للانسان اللي غادي يتحد ليه داك الحبوب الكبير اللي كيكون في الوجه واللي كيخلي ليه طراس راه ما كيبقاش اخواتي. وعن تجربه والحمد لله الاسلاف ديالنا وجدودنا راه كانوا كيخدموا غير بهاد الوصفات اللي هي طبيعيه، وان شاء الله ما غاديش ندخل عليكم باي حاجه كانوا كيخدموا بها وكيديروها وكانت كتلقى نتيجه غادي نشاركها مع خواتاتي وسواء كانت صغيره او كبيره ما كاينش مشكل. وكنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وغادي تلقاو عليها نتيجه ان شاء الله. بالنسبه للشباب في سن المراهقه عرفتي كنعرفوهم كاينوا اليوم داك الحب اللي كبير في الوجه، وكنتمناو
تبعوا النصائح اللي قلت لكم. يعني الغسيل ديال الوجه بالصابون، الصابون ديال الحجره ما يكونش شي صابون اللي هو فيه شي رائحه اخرى، اللي هو طبيعي، وكنضيعوا هذه كنخدموا بها بالليل وفي الصباح، وان شاء الله غادي تلقاو على واحد النتيجه. وشكرا، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر، وخليت لكم الراحه.